أيضا ردود الفعل الغربية توالت على إعلان فوز جو بايدن. الحليفة التاريخية بريطانيا هنأت بايدن، فقال رئيس الوزراء بوريس جونسون عبر تويتر: تهانينا لجو بايدن لفوزه بالرئاسة. أمريكا هي أهم الحلفاء وأتطلع للعمل عن قرب في القضايا ذات الأولوية المشتركة. رئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أيضا هنأ بايدن وقال عبر تويتر: لدينا الكثير من العمل للتغلب على تحديات اليوم، دعنا نعمل معا. الجارة القريبة كندا هنأ فيها رئيس الوزراء جاستن ترودو بايدن، وكتب ترودو عبر تويتر: تهانينا لجو بايدن، أمريكا وكندا صديقان وشريكان، ونتطلع حقا إلى العمل معا والبناء على ذلك.